بانياس Revolution Rap، Prisoner Boy، Freedom Boy. Oh yeah، الأغنية الجديدة لشهداء بانياس وشهداء الحرية. نحن بكلمة بلشنا وصلنا لكل الناس، الكل صار بيعرف عنا، الكل بيعرف عن بنياس. نحن رجال الجبال البيضاء وما بتنداس، نحن اللي رفعنا وهتفنا، شعب واحد أساس. طلعتوا الطائفية سرقتوا منا الحرية، ضلت كلمتنا قوية، هيدي الثورة سلمية. ضلت بنياس آبية ما بطلت هتاف، شعلة حرية واللي سمع مو مثل اللي شاف. رجالنا بالمعتقلات، بناتنا سائرات، شو عملت بانياس لا تنقمع بالدبابات. قلعت المرأة البيضة وراس النمع، بعيون أطفالك يا بنياس يبس الدمع. زهقنا نشوف رجالنا من ورا الحديد، عم نحلم بالحرية لسوريا وفجر جديد. سوريا دولة وحدة بالكل وما في حل، دولة حرية من موت نرضى بالذل. يا عيني على بنياس، الشعب السوري ما بينداس، مهما ضربوا علينا رصاص صار انصاف يا بشار. نحن معاك للنصر يا سوريا، جاي الفجر مرآة رح تفتح ابد، ما نخاف من الحصار. يا عيني على بنياس، الشعب السوري ما بينداس، مهما ضربوا علينا رصاص صار انصاف يا بشار. نحن معاك للنصر يا سوريا، جاي الفجر مرآة رح نفتح ابد، ما نخاف من الحصار. علقت الشعب ببعضه مشان تطلعوا على الكرسي، وروني وعذبوني انا اللي ما بخاف من حبسي. الزمان بيدور سوريا بيشعل نور الحرية والمدنية ولا وحدتنا الوطنية. دمرنا قضية على الظالم من الستيشن والسجان، ولا علي يموتوا برصاصة لا أعيش أنا منهان. بانياس ما رح تهدى وبعمرها ما بتموت، ولا في أكبر نظام يفرض على السكوت. بانياس ما ماتت بس ما ضل فيها حدا، بانياس ظلت آبية شوكيه بحلق العيدة. ما نحن اللي منخاف ولا نحن اللي مننزل، بانياس شعلت حرية وما رح بتلاقي لها حل. الحل خلي الشعب يبني دولة للجميع، احنا طلبنا بالحق وعمر الحق ما بيضيع. بنياس بدها حرية، بنياس هي آبية، للمسلم للمسيحي للسنية وللعلوية. 5 4 3. Yeah. يا عيني على بنياس، الشعب السوري ما بينداس، مهما ضربوا علينا رصاص ساقط ساقط يا بشار. نحن معاك للنصر يا سوريا، جاي الفجر مرآة رح نفتح ابد، ما نخاف من الحصار. يا عيني على بنياس، الشعب السوري ما بينداس، مهما ضربوا علينا رصاص ساقط ساقط يا بشار. نحن معاك للنصر يا سوريا، جاي الفجر مرآة رح نفتح ابد، ما نخاف من الحصار. Oh yeah.